يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله جل وعلا أن تنادون من أبواب الجنة الثمانية كلها، قولوا آمين. وأسأل الله لي ولكم أن نتجاوز الصراط، وأن نودع جسر جهنم خلف ظهورنا، وأن تنادينا الملائكة على أبواب الجنة سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. أيها الأحبة، ومع موجب من موجبات الجنة، هذا الموجب هو لأهل السماحة بالذات، يسمحون في ماذا ويتراضون على ماذا؟ إنه في البيع وفي الشراء وفي القضاء وفي الاقتضاء. إن البيع والشراء يخرج أخلاق الناس على الحقيقة. فالحبيب صلى الله عليه وسلم يخبرنا أنه وهو يدعو رحم الله عبدا سمحا إذا باع واشترى واقتضى. نعم، إن السماحة في البيع والشراء من أسباب دخول الجنة، ولذلك أخبرنا عليه الصلاة والسلام أن الله أدخل رجلا عبدا من عباده، أدخله الجنة. أتدرون لماذا؟ لأنه كان سهلا في ماذا؟ سهل في البيع وفي الشراء وفي الاقتضاء وفي القضاء. وقد دعا عليه الصلاة والسلام له بالرحمة وبالتيسير والبركة، ولذلك تجد المشاحة عند البيع والشراء. والمراد بالقضاء والاقتضاء، القضاء أي أنه إذا أراد أن يأخذ حقه، الاقتضاء أن تأخذ حقك من الناس، والقضاء أن تعطي الذي عليك للناس. فبعض الناس إذا أراد أن يسألك من ماله، من مالك أنت، أتاك متواضعا ويشتكي لك الحال، فإذا قبض مالك هرب وتركك. ولذلك قطعت عند كثير من الناس قطعت قروض النفع، أي قروض الحسنة، لأنهم يقولون إن عند اقتضائنا لأموالنا نعيش مشقة. هذا قد أحزن نفسه وما رحم نفسه يوم أن طرد لربما من باب من أبواب الجنة. إذا اقتضى أيضا، إذا أردت أن تطلب حقك فلا بد أن تكون سهلا، أن تكون ميسرا، فلربما ذاك مكروب، ولربما ذاك في هم وغم. ولذلك لربما بعض المديونين زاد دينه، زاد مرضه، زاد همه، فهنيئا لذاك الذي إذا اقتضى وطلب حقه يكون برفق، فإن كان لديه الوفاء أخذه وإلا تركه. وهذا من أسباب دخول الجنة. في البيع والشراء، إذا اشتريت فكن سهلا سمحا يسيرا، لا أن تكون عياذا بالله كأنما إذا دفعت المال على قيمة بضاعة اشتريتها كأنما يقلع منك سنا. وكذلك عند البيع، البعض إذا باع فيه شح وفيه حب للمال وفيه قوة في طرد الزبون وفي الحديث معه، ويتحدث عنه معه بتعال وبقوة، وإذا طلب مماكسا له أن ينقص من السعر شيء قال لا تريد وإلا فالباب يسع جملا. كن سمحا في البيع وفي الشراء، فإن هذه من أسباب دخول الجنة ومن موجبات الجنة. أسأل الله ذي المنة أن يجعلنا من أهل السماحة.
قولوا آمين، وإلى لقاء في موجب من موجبات الجنة قادم، فإلى هناك. الحمد لله، مرحبا بكم يا عشاق الجنان مع موجب من موجبات الجنة. ميزته أنه يسكن من دخل الجنة في وسطها، في بحبوحتها. الله أكبر، أي عمل هذا الذي ينزلك في وسط الجنان، في وسط أنهارها، في بحبوحة نعيمها؟ أتدري ما هو؟ لزوم الجماعة، أي جماعة المسلمين، ألا تكون قاصيا بعيدا عنهم، ألا تفرق وحدتهم، ألا تخرج على ولاة أمرك ولا على علمائك، ولا تنقل صوت أعدائك، ولا أن تكون بوقا لهم. يقول صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، فإن الشيطان أقرب من الواحد، وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنان فليلزم الجماعة. إذا أردت بحبوحة الجنان، وسطها، نعيمها، رحيقها، أنهارها، جنان وليست جنة، فالزم جماعة المسلمين. فإن بعض الأبواق والمنادين على الخروج على ولاة أمرك، استنقاص علمائك، إنهم يريدونك أن تخرج من الجماعة، فإن خرجت من الجماعة خرجت من السنة. إذا خرجت من السنة كنت من أهل البدعة. لربما استدعاك الشيطان إذا خرجت فكنت واحدا أو مجموعة، فإنها لو كانت مجموعة فهي قلة أمام جماعة المسلمين. معنى ذلك أن الشيطان استطاع أن يفترسك وحدك. ولذلك هذه الأزمان نحن بحاجة أن نتكلم عن موجبات الجنة، وبحاجة أن نذكر أولئك الذين يتحدثون بصوت عال يريدون أن يفصلوا الصف، وأن يطلقوا اليد من اليد، وأن نكون شذر مذر، يفرقوننا لتتفرق دماؤنا وتضيع أعراضنا أو نخاف في سبلنا. فلا يأمن الإنسان على نفسه ولا عرضه ولا ماله بدعوى أنهم هم الحق ولو كانوا وحدهم. الأمة لا زال فيها خير، فلماذا يأتي الشيطان فيكون معك ويبعدك؟ وما يأكل الذئب إلا من الغنم ما كانت قاصية. أما الغنم التي تجتمع فإنه لا يستطيع على اجتماعها. إذن عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة. وأخبرنا عليه الصلاة والسلام أن الشيطان هو سبب الفرقة، لأنه قال: إن الواحد إلى الشيطان أقرب، والاثنان إلى الرحمن أقرب، وهم إلى الشيطان أبعد. وأحيانا يكون ذلك الاجتماع بين القبيلة، فيأتي أحدهم فيخرج رأسه ويقول: ها أنا وهذا مكاني، حتى تلتف القلوب عليه، وهو الصحيح فرق الناس. بعضهم يريد أن يكون رئيسا على قومه، على قبيلته، أن يعرفهم أو أن يكون شيخا عليهم، ثم بعد ذلك فتتسبب هذه الدعاوى والمعاملات بانفصال عور الناس. بعضهم أخ يريد الوكالة على أخواته وليس كفء، فينفصم العرى. جماعة مسجد يأتي شخص وهم مجتمعون فيفرقهم، يتحدث عن أخطاء الإمام والمؤذن حتى يفترقون. إن هذا عدو لكل اجتماع، لأنه كالسرطان. اللهم اجعلنا من أهل بحبوحة الجنان بحفاظنا على لزوم جماعة المسلمين، اللهم آمين. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران.
أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.